بسم الله الرحمن الرحيم. بمزيد من الفخر والاعتزاز والإجلال والإكبار تنعى كتائب الجيش السوري الحر شهداءنا الأبرار الذين قضوا على مذبح الحرية، ونقول لهذا النظام الساقط: والله لو فنينا عن بكرة أبينا لن نركع إلا لله، ولن تزيدنا هذه الدماء إلا صمودا على صمود، وستمنحنا عزيمة جبارة لسحقه واجتثاثه. وكأول رد على هذه المجزرة قامت كتيبة الفاروق باقتحام حاجز دوار القاهرة الواقع بين حي الخالدية والبياضة واجتثاثه بالكامل وأسر كامل من به من ضباط وجنود واغتنام كافة الذخيرة الموجودة. يا مساعد غسان، نعم، ليش برأيك تم قصف الخالدية؟ نتيجة نزله يعني من أجل استفزاز أخذ بالسأر من عن الشهداء اللي تم إصابتهم وردة فعل تنعكس عليكم لقتلنا، لحتى يقوم الجيش الحر بقتلك. نعم. طيب اختلفت المعاملة شيء معك بعد المجزرة اللي صارت معنا؟ يعني أسأنا لك بالمعاملة؟ بالعكس، أفضل كان نزلتونا تحت حماية إنه ما نتعرض للقذائف اللي كانت تجينا. نزلتوا على الملجأ حماية لكم. الملازم أول أنس، كيف تم أسرك؟ أنا الملازم أول أنس حيمود من الفرقة 18 من اللواء 120. يقسم دوار حاجز القاهرة إلى قسمين: قسم يمين الطريق والقسم الآخر على يسار الطريق. قامت عناصر كتيبة الفاروق باقتحام الحاجز من جهة اليسار، وتم السيطرة على كافة العناصر في القسم اليساري. وبنفس الوقت قاموا بتقديم العربات المدرعة، وحصل انفجارات في داخل العربات، مما أدى إلى استخدام مكبرات الصوت من قبل عناصر كتيبة الفاروق وتسليم أنفسنا إلى كتيبة الفاروق خلال عملية نوعية أقل من 7 دقائق. أقل من 7 دقائق؟ يا ملازم عمر، شو رأيك اللي يساعد العملية بأقل من 7 دقائق؟ أنا الملازم عمر العلي من الفرقة 18 اللواء 120. نتيجة القوة الهائلة والتنظيم من قبل كتيبة الفاروق بالجيش الحر. 7 دقائق. طيب العامل الأكبر اللي سبب انهيار معنوياتكم تسليم أنفسكم شو اللي هو؟ نتيجة صيحات الله أكبر من قبل الأطفال والشيوخ والنساء. هالشيء هذا هو اللي أدى. شو كنت تحس يعني؟ انسحاب. شو حسيت؟ حسينا تزلزلت الأرض اللي تحتنا. تزلزلت الأرض، لسه راح تتزلزل أكثر. الملازم أول حسين صافطلي، عرف عن نفسك، وبما أنك أنت من حاجز البريد المطل على دوار القاهرة، ليش ألقيت سلاحك وهربت؟ ليش ما ساعدتم؟ ليش ما آزرتم؟ ليش سلمت نفسك للجيش الحر برا؟ أنا الملازم أول حسين صافطلي من فوج 168، بخدم بحاجز البريد. طبعا ما كان في أي إمكانية لمساندة حاجز دوار القاهرة بأي شكل كان، لأنه عناصر كتيبة الفاروق من الجيش الحر كانت مسيطرة على المنطقة بالكامل، مسكرة كل الطرق وبتمنع أي حركة خارجي. ليش تم تسليمك هويتين؟ هوية لقوى الأمن الداخلي لا تسلم إلا للشرطة، ورخصة حمل سلاح بالقوات المسلحة. ضابط جيش، ليش معك هوية شرطة؟ مشان لما تجي لجنة المراقبين العرب ترجيهم إنه نحن شرطة ما لنا جيش. مشان تكسبوا عليهم. نعم. ونجحتوا. بما أنك من الطائفة العلوية، لمين بتوجه ندائك بالطائفة العلوية؟ أنا بوجه نداء إلى سيادة العماد آصف شوكت. آصف شوكت، ليش ما وجهته لبشار أو ماهر؟ نحن نتعامل مع رجال، نوجه نداءنا لرجال مو لأولاد. لرجال وليس لأولاد. آصف شوكت بنظرك رجل؟ طبعا رجل، لأنه كل المواقف اللي انحط فيها كان رجل وما أدى أي شيء مزعج للشعب السوري. طيب إذا آصف شوكت طلع معك رجل، مين هو سبب المشكلة؟ إذا آصف شوكت رجل، مين المشكلة؟ مين اللي وصل البلد لهي المرحلة؟ طبعا آل مخلوف وآل الأسد. آل مخلوف وآل الأسد. نعم. هذا رأيك الشخصي كعلوي. طيب كضابط علوي، لمين بتوجه يعني للضباط العلوية شو بتقول شو رسالتك لهم؟ أنه ما في مفر من الجيش الحر، لأنه لا يمكن مقاومته بأي شكل من الأشكال، ولازم كلهم ياخذوا نفس الموقف اللي أخذناه. الملازم أول عمر شمسي كقيادي في كتيبة الفاروق، وهلا بهالأثناء روسيا والصين رفضت القرار ضد سوريا. شو بتوجه كلمة لروسيا والصين وللحواجز الأمنية اللي مطوقيننا فيها في كل حمص؟ بعد المجازر التي حصلت في مدينة حمص وخصوصا في مدينة الخالدية، فأننا نوجه تحذير إلى جميع الحواجز الموجودة في مدينة حمص بأننا
سوف نقوم بتدميرهم عن بكرة أبيهم ونمهلهم ساعات قليلة بتسليم أنفسهم وتسليم العتاد معهم، وأننا سوف نضمن لهم الحماية والمأوى وغير ذلك. سوف نبيدهم عن بكرة أبيهم ونزلزل الأرض من تحتهم. أما بالنسبة لروسيا والصين فإننا نقول لهم بأنهم يمهلون بهذا الفيتو، يمهلون النظام وفي معاني في تأجيج الحرب الطائفية وفي قتل المتظاهرين، ونقول لهم بأن الشعب باقي وأن هذا النظام زائل، لأن الثورات السابقة أثبتت ذلك، وبعون الله تعالى سوف ننتصر عليه. ملازم أول صافت لي، في عندك كلمة كضابط علوي توجهها لروسيا أو للصين؟ توقف الدعم هذا، والدعم ما عم تخدم غير النظام، عم تسبب الحرب الطائفية بين طوائف الشعب السوري اللي كلها عملها متحاربة متآخرة. يعطيكم العافية.